أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بيكم في أطباق الندى. زي ما احنا متعودين كده كل فيديو بحب أقدم أي معلومة أو في أي مناسبة بحب أتكلم عنها، وعلى قد ما بقدر طبعا، ويا ريت لو حد بيلاقي عندي حاجة غلط يصححها لي برضو هياخد جزاء، يعني هياخد ثواب. النهاردة إن شاء الله هتكلم معاكم عن حادث الإسراء والمعراج. طبعا الفيديو مش هيقضي، فكل فيديو هتكلم على جزء برضو عن حادث الإسراء والمعراج. أراد الله عز وجل أن يسري على سيدنا محمد أو يخفف عنه العذاب اللي هو شافه والعناء بعد ما لقاه من قومه من بغض وكره، وبعد وفاة عمه أبو طالب وزوجته أم المؤمنين خديجة بنت خويلد، وبعد ما لقاه الرسول عليه الصلاة والسلام من أهل الطائف إن هم رفضوا برضو دعوته وقابلوه مقابلة وحشة وحدفوه بالطوب يعني وهو خارج. أنا كنت متكلمة معاكم عن الجزء ده قبل كده. بعد كده جت بقى رحلة الإسراء والمعراج، وأنا حابة أقول لكم بس إن الإسراء اللي هو جاية من السير يعني من مكان لمكان، إنما المعراج جاية من العروج اللي هو الطلوع. وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عرج به بالجسد والروح الاتنين مع بعض، يعني عشان في ناس قالوا لا ده كان بالروح بس. هبتدي بقى معاكم الفيديو بتاعي النهارده وهكمل معاكم ان شاء الله في جزء تاني. هنقول بسم الله. انا جبت هنا البطاطا غسلتها كويس زي ما انتم شايفين كده. هسلقها، انا بحب اسلقها بقشرتها عشان ما تشربش ميه كتير. اللي حابب طبعا يسلقها وهي متقشره، كل واحد حسب ما بيحب. وبجيب كده كام ورقه من اي كشكول ولا حاجه، بس ورق يكون ابيض مش مكتوب فيه طبعا. ببله بله بسيطه بالميه كده زي ما انتم شايفين، ما بحطش ميه كتير، يا دوبك يعني حتى بوله ببل فيها الورقه واطلعها على طول. ما بخليش اي مكان في الحله زي ما انتم شايفين كده باين، كله متغطي بالورق. ورق زبده او ورق كراسه او كشكول، يعني انا حبيت اعمل بالورق بتاع الكشكول عشان اللي ما عندوش ورق زبده يعني ما يقفش عليه. بشيل كده الحرف بتاع البطاطا من ناحيتين وبفتح فيها بالسكينه كام فتحه. بحاول احط البطاطا اللي هي الكبيره تحت عشان بتاخد سوا طبعا عن الصغيره، والصغيره فوق. وبحط عليها نص كوبايه ميه مش اكتر من كده، وبحط عليها نص كوبايه سكر برضو. بسم الله كده. هرشها عليها كلها كده عشان كلها تاخد من السكر، وهغطيها من فوق برضو بورقة بكون بلاها كده زي ما انتم شايفين، واقفل عليها كويس. طبعا طريقة سلق البطاطا دي طريقة امهاتنا الله يرحمهم، كانت دايما برضو امي الله يرحمها بتسلق البطاطا بالطريقة دي. ممكن على فكرة بعد ما تسلقيها كده تروحي حطها على صينية او حاجة وتدخليها الفرن، هتبقى زي المشوية. هغطيها بقى حتى لو عالية عن الحلة شوية، لما هتبتدي تستوي الغطا بيتقفل كويس. هفتح عليها بقى هلاقيها استوت كده، هشوفها الاول بالسكينة، لو ما استوتش سيبيها تكمل سواها. بعد ما استوت بقى بقشرها وهي سخنة. انا عايزة اقشرها وهي سخنة عشان لما احط عليها السكر او الزبدة يعني يسيحوا معايا ويدوبوا معايا. اجيب بقى طبق كده زي ما انتم شايفين، هبتدي بقى اطلع واحدة واحدة كده بسم الله. والقشرة بتطلع معاكي برضو بتبقى سهلة كده عشان لسه سخنة. هقشر بقى البطاطا كلها وهرجع لكم تاني كده بعد ما قشرت البطاطا كلها. عندي بقى هنا زبدة، ودي المية بسكر اللي نزلت من البطاطا العسل بتاعها. وعندي برضو سكر تاني بسم الله كده هنزل بيه. طبعا السكر ده اختياري، اللي مش حابب يحط سكر خالص، بس انا عندي بيحبوا الحاجه مسكره زياده. وهحط حته زبده وهبتدي اهرس في البطاطا كويس. من وقت للتاني بقلبها بمعلقه كده عشان اشوف لو لسه فيها كتل ولا حاجه. هنزل عليها بقى بحوالي كوبايتين لبن، هنزل كوبايه كوبايه، دول 3 كيلو بطاطا، هنزل عليهم بكوبايتين لبن كبار. ههرسها كده لغايه ما تشرب اللبن، بروح حاطه عليها لبن تاني. كده خدت معايا كوبايتين لبن كبار. هبتدي بقى اعمل بشاميل عشان هعمل جزء بالبشاميل. هحط البشاميل بتاعنا العادي، معلقتين دقيق على معلقتين سمن وعليهم كوبايتين لبن. هبتدي اقلب بقى واحط معايا شوية العسل بتاع البطاطا اللي نزل منها او السكر بتاع البطاطا اللي نزل، واحط شوية فانيليا. لو الفانيليا عندك بواكي يعني حطي باكت،
واحط باكت هنا واحط باكت برضو على الفانيليا دي، بس انا عندي فانيليا خام فحطه كده من غير بواكي يعني. هقلب كويس بقى زي ما انتم شايفين، بقت بيوريه خالص كده، ناعمه خالص. عندي بقى الطواجن بتاعتي، ممكن تعمليها في صينيه، انا كنت عاملاها قبل كده في صينيه ومطلعاها، بتطلع قطع برضو بتبقى حلوه، بس لما كل واحد ياخد طاجن صغير كده هيبقى احسن برضو ليكي. هسويها بالطريقه دي زي ما انتم شايفين، طريقه سهله وبسيطه وما بتاخدش معاكي وقت خالص. ما تخليش الطاجن مليان للاخر، لان في الفرن برضو اللي بالبشاميل واللي هي باللبن بتعلى شويه، بتفور كده من غليان اللبن، فهتنزل تبهدلك الفرن، فحاولي تخلي فيها نص سنتي كده ناقص ولا حاجه. انا هعمل دول بالبشاميل كده زي ما انتم شايفين. اقلب البشاميل تقليبه وهنزل بيه بقى بسم الله كده على الطواجن. طريقه طبعا سهله وبسيطه وتغيير. واحط بقى الطواجن بتاعتي كلها البشاميل كده زي ما انتم شايفين، وزي ما قلت لكم سايبه حوالي نص سنتي ناقص كده، لان مع الغليان بتاع البشاميل بيبتدي يعلى لفوق شويه، فهينزل في الفرن هيبهدلك الدنيا. انا كده خلصت الجزء اللي هعمله بالبشاميل. نضف طبعا حروف الطاجن عشان ما تتحرقش مني. مشغله الفرن بتاعي يعني 10 دقايق بس من تحت، وبعد كده هشغل عليه الشوايه، لان البشاميل عندي مستوي والبطاطا مستويه فمش محتاجه الفرن قوي من تحت. هشغله 10 دقايق بس. احطهم بقى على صاج، بدل ما ترصي واحد واحد كده في الفرن حطيهم على الصاج بتاع الفرن وروحي احطهم في الفرن على طول. لو انت هتحطي في الفرن اللي بالكهرباء يبقى شغلي فوق وتحت مع بعضه، على ما تاخد تسويه كمان من تحت شويه كده هيكون وش احمر، بس انا حطيتهم في فرن البوتاجاز عشان ياخد الصاجين معايا مع بعض. الجزء التاني بقى هزود عليه كمان حوالي نص كوباية لبن. بسم الله كده هخلي القشطة عشان هحطها على الوش. نص كوباية لبن وهقلب كويس كده زي ما انتم شايفين. وزي ما قلت لكم لو حابين تحطوها في صينيه واحده برضو او في بايركس كبير او طاجن كبير برضو ماشي، بس انا بالنسبه لي دوت كل واحد هياخد له طاجن هيبقى احسن برضو. هقلب كويس كده بقى لغايه ما اللبن يختفي خالص، انا عايزه قوامها كريمي كده زي ما انتم شايفين. هحطها في الطواجن برضو كده بسم الله. وده على فكرة بيفور ويغلي اكتر لان بيبقى على وشه لبن وقشطة، فبيبقى قوامه اخف من البشاميل، فاللبن بيغلي بسرعة او بيعلى اكتر من البشاميل، فحاولوا تخلوا الكمية اقل شوية عشان ما يفرش منكم. هسوي الطواجن بقى كده كلها زي ما انتم شايفين، وهرش عليهم حبة سكر عشان يكرمل معايا مع القشطة واللبن، وده برضو اختياري بس بيديها تطعيمة وتسكيرة حلوة قوي. يعني كل طاجن معلقة او اقل من المعلقة زي ما تحبي طبعا، بس مش اكتر من كده. هبتدي بقى احط بالمعلقة كده على كل طاجن حتة قشطة وحوالي 3 4 معالق لبن مش اكتر. اغطي بس الوش كله باللبن كده زي ما انتم شايفين. زي ما قلت لكم لو هتحطيه في فرن بالكهرباء شغلي فوق وتحت مع بعض، لو هتحطيه في الفرن الغاز بتاعنا العادي شغلي تحت 10 دقايق، وبعد كده شغلي الشوايه، مش هياخد حوالي 5 دقايق او 4 دقايق كمان هيكون وشه اتحمر معاكي. ده بقى الطواجن اللي هي بالبشاميل بعد ما طلعتها، هما طلعوا تقريبا مع بعض هما الاتنين. اللبن برضو على فكرة بياخد وش اسرع من البشاميل. يعني هطلع دلوقتي برضو الطاجن اللي هو باللبن اهو معاكم. بصراحة الاتنين احلى من بعض، مش قادرة اقول لكم اني احلى من اني. وبتمنى ان شاء الله ان طريقتي تكون عجبتكم وبألف هنا.